مفيش كده، ده بيلعب درجه اولى خلاص ومؤثر وخد خد لا، بطولات ولاعيب هايل والله، ولاعيب هايل. وبعدين جاي لو ما انت ما عندكش رؤيه ان اللعيب بسم ده الله ما جاي، شاء الله يبقى سرعه انت عندك مشكله. يعني انت عندك مشكله. ده في مباراه في طلائع الجيش خد الفريق كله. ما فاكر الجون خلاص ده. انا عندي موهبه احافظ عليها. مش حبك، المهم ما مش علينا. عايزك، مش حبك. النهارده انا بقول لكم عشان انا اتكلمت كتير، يوسف اسامه نبيه في بيراميدز اهو، واديني قلتها مش هقولها تاني. ده البدايه. الخميس 4 كام؟ مايو 3 الساعه وانا قايلها قبل كده والله يا جماعه، معلش ارجعوا كده للصفحات هتلاقي احد لاعبي نادي الزمالك وقع لبيراميدز. بترجم لكم بقى دي ان هو يوسف اسامه نبيه. يلا، عندك تعليق يا كابتن بشير؟ دي البدايه، عشان انا قلت قبل كده نادي الزمالك داخل في نفق 3 4 سنين 5 سنين قدام، ومحدش يزعل مني عشان دي الحقيقه، دي الحقيقه. والبشاير اهي، البشاير اهي. مفيش اي حاجه في النادي، لا رئيس نادي موجود دلوقتي، ولا اداره فنيه، ولا جهاز فني، ولا لعيبه، ولا فلوس، ولا اي حاجه. 4 5 سنين وهتشوف. هو انت ليه مش في اللجنه الفنيه يا كابتن بشير؟ دم تقيل. دم تقيل. الله، بقول لك الحقيقه اهو. طب شيل ايدك من على وشك. لا مش عايز. دمك تقيل ليه؟ انت هتعيط ولا ايه يا كابتن؟ لا ليه؟ بشير من الناس المحترمين اللي المفروض والله مش بتكلم عشان هو موجود معانا، هو من الناس اللي المفروض تبقى موجوده في نادي الزمالك، ده طبيعي، وده حقه. ما دي من الحاجات برضو الغريبه ان وعمل انجازات مع نادي الزمالك بشير طبعا وجاب مش موجود في بطولات الزمالك يا بشير. ما هو دم تقيل والله مهم. صلى على النبي. طيب انت نجم كبير وجبت بطولات للنادي وعندك تصدق وتصدق وتامن بالله لو في 2 3 قلبهم على نادي الزمالك زي الراجل اللي قاعد ده، هو قال لك دم تقيل، هو دمه تقيل فعلا. بس انا الوحيد بستحمله. ما انا بقول لك دمه تقيل، هو راجل دمه تقيل. بس من جوه والله. بس اقول يا لك عم حاجه بجد، لا هو قال لك دم تقيل، هو دمه تقيل. من اجدع الشخصيات اللي انا شفتها. ما هو بجد عشان والله. هو صريح وصافي. قولوا الاعور انتعور وعنده والله ما مش عشان هو بيعيط دلوقتي لا بقول له الكلام ده، لا لا ده حقيقه. هو بس هو ممكن يكون صعبان على نفسه، صعبان على اللي نفسه. هو اللي هو المفروض طبيعي اللي هو صعبان على الزمالك برضه يا جماعه، يعني ما حرام اللي بيحصل فيه ده، حرام يعني. ده مش عارف والله، مش عارف يعني. ان شاء الله يا بشير يا كابو، احنا كابو ده نادي من الانديه اللي نطلع احنا فاصل ونرجع تاني.